لا تبخلوا علينا بزر الإعجاب، واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله. عاد الحديث مرة أخرى عن المشروع الحلم المتعلق بإنشاء نفق يربط بين المغرب وإسبانيا عبر مضيق جبل طارق، وذلك بعدما كشفت الشركة الإسبانية المكلفة بالدراسات عن آخر النتائج التي توصلت إليها. وحسب ما أوردته مجموعة من الصحف الإسبانية، فإن شركة الدراسات أكدت في اجتماع مع مسؤولين أندلسيين أن إنجاز المشروع ممكن بالفعل من الناحية التقنية، لكن على البلدين توفير الغلاف المالي الضخم اللازم لإطلاق الأشغال. وقالت الشركة أن النفق إن تحقق سيربط بين مدينة طنجة المغربية وطارفة الإسبانية، حيث سيتم تشييد طريق ثنائية داخله مع خط للسكة الحديدية. وتعتبر الشركة أن المكاسب الاقتصادية من المشروع ستكون جد مرتفعة للبلدين، حيث سيسمح للنفق بتقليل زمن الربط بين الجانبين وتكلفته، وهو ما سيؤدي إلى زيادة المبادلة التجارية وإنعاش السياحة بين الجانبين. نشكركم على حسن المتابعة.